لما ابتدى آدم يقطف من الشجر ضاع الحذر، طعم الثمر خضر لسانه فافتكر الخط الأحمر اللي على شجرة كبيرة واقفة بدلع بين الشجر. مش دي اللي الرب قال عنها حرام؟ من يومها ما سمعتش خبر. أما غريبة، ليه أنا من وقتها ناس أسألوا إيه السبب أو حتى أسأل على العقاب؟ في ظني ده حق البشر. لو مش هاكلها طب خلقها ليه ولمين؟ ولو اختبار ليه ما تسألتش قبلها؟ مش هبقى حر غير لو في مرة دقتها. جتني الملايكة وهددت، قلت الملايكة خايفة ليها عذرها، أصل الملايكة عمرها جت مرة قالت رأيها، إلا في مرة وحيدة ندمت بعدها واتقال لها إني العليم عندي الحقيقة كلها. أيوة صحيح، إزاي يكون هو العليم عنده الحقيقة كلها واخلف أوامره برغبتي؟ ده هو راسم سكتي وعليا بس أروح لها، أمشي مغمض خطوتي، أمشي الصراط منه أروح على جنتي من غير سؤال، من غير تسلق للجبال. السكة هادية ممهدة، مش لازم أعمل عبقري، هرجع أنام في فرشتي، أقطف فراولة وبرتقان، والعب في ليلتي مع الحريم، والزق في جنبي مخدتي، اللي اتمنعت أدوق حلاوته هرفضه، أؤمر تطاع يا سيدي. أنا ليه أجيب وجع الدماغ والجوع يهدد معدتي؟ ما الجنة مليانة شجر، لابد أحفظ لقمتي. في الليل وأنا في عز السكوت والصمت موت، جتني نتيجة عملتي، جتني الشهادة بالسقوط وتهد شادر الامتحان، أصلي جبان، جالي الشيطان نافش لي ريش ومنتشي، قال لي في سعادة أشكرك، وفرت جهدي في الانتقام وكنت سيد الامتهان. إياك حسبت مهمتك تاكل براحتك من كل أصناف الشجر وتنام وإنت مش جعان، شكرا لبطنك، شكرا لظهرك اللي انفرد كالبهلوان على الأرض فوق العشب تحت الصولجان، وهتطرد وحدك إلى أرض الخراب، يمكن هناك تعرف ما تمشيش على الصراط، تعرف بإن المنع إما تكسره أو يكسره، ما تسيبش عينك للسراب، تسأل وإما تقتنع أو تمتنع، حقك تفتح في البيبان، تقدر تعدي من الحيطان. إزاي تتم التجربة لو مش هتبقى بأجنحة؟ خليك كده في الأرض، زغط في العيال، اجمع في مال، أيد سنينك بالأماني والمحال. لو كنت كلت اللي اتمنع كان ربنا قالك جدع، كان قالك انزل أرضنا هز الجبال، واللي يقولك امتنع اوعى تخالف رغبتي قوله بكل الكبرياء. إذا كان إله العالمين سبني أعدي الممنوعات، سبني أحدد وجهتي، سبني أحقق معجزاتي، يبقى أنت مين؟ يبقى أنت مين علشان تأيد خطوتي؟ لكن خلاص الحلم فات،